والشيوخ شيخ الأكبر والكبريت الأحمر مالك الزمان متصرفين سلطان الأولياء والصالحين صاحب سر والماني قدوتنا وشيخنا وسندنا أستاذنا مولانا مرشدنا حضرت سيد شيخ محي الدين عبد القادر جيلاني حساني والحسيني رضي الله تعالى عنه اللهم تقبل توبتي ونعمني في هذه الطريقة العالية القادرية اللهم طهر قلبي من الحساد والكبر والرياء رضيت في الطريقة العالية القادرية صلى الله عليك محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليك يا نور الله وأزواجه راهل أول أرني بجمالك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حاضرين السلام عليكم